سارة هذا ال week-end شافت ساعة غالية عجبتها، كانت المرأة اللي قدامها حبت تشريها، جات تخلص بطاقة البنكية كيما عادتها، بصح التاجر ما عندوش TPE باش يبيعها لها. سارة شافت شباك آلي للدفع مقابلها. بفضل البطاقة البنكية ل la BADR، سارة ربحت وقتها وشرات ساعتها. اطلبوا بطاقاتكم البنكية BADR على مستوى جميع وكالاتنا. BADR Bank، نوفر مستقبلا لأموالكم.